دعستيني دعستيني. طالعين ركاب، رايحين لبيت العم ابو حمزة. العم ابو حمزة عنده 3 بنات مصابين بالضمور الدماغي، حالتهم صعبة كثير، رح نزورهم ونجبر بخاطرهم، خليكم معنا. بس انت طبعا بكل زيارة عم نزورها ما لازم تكون ايدينا فاضية ابدا. هاي الشاشة استلمتي؟ استلمتي؟ هذا رشدي. الله يبارك فيكم، الله يجعلكم بكل خطوة سلامة يا رب. الله يجعلكم بكل خطوة سلامة، الله يبارك فيكم. هاي بتكفي عن كل شيء. الله الله معك. انا رايحة ضيعة بخاطركم. لا لا كفو. يلا من هون، حركي من هون، يلا من هون. ايوه يلا لقدام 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 لك. ايوه يسار يسار. يلا لورا. بخاطركم. دعستيني دعستيني. طالعين ركاب. والله يا خيو ما معي بنزين. بس مبسوطة؟ اي والله احلى احلى من احلى من هيك ما في. ايه. ولا.